Call my. Doctor, how are you? I'm from Algeria. اصبر شو يا اخو، هذا يا اخو هذا خريه على بالك، اقسم بالله. ها نعيب باش ما تباناش، ماش كاينش، ما تباناش، ما تباناش يا لا لا. Hello. لا لا، ماشي تاوعنا، ما مروكية يا اخو، مروكية. Doctor, how are you? واش قالت له؟ Hello doctor. Hello, doctor. Hello doctor. مأثرات بزاف بالاخر بالمواقع، فاهم؟ بالمواقع تاع اي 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 دكتور كدا، فاهم؟ فاهم؟ اوه BBC doctor، ريلي ريلي. How are you? يا هذه مروكية من الاخر. I'm from Algeria. I literally got studies out there in like 14 days. I'm about to be in Algeria. Marry me. Yeah, ready. I feel like لا لا، مروكية يا اخو، مروكية فرا. ها. Daddy. I feel like وش قالت له؟ Daddy. Marry me. Yeah, daddy. I feel like قالت له Daddy. هو سلاك تالي، قالت له Daddy. لا غير sérieux frère. والله متأثرين بالاخر بالمواقع وكذا، والله العظيم. ها قالت له Daddy زعماك، فاهم؟ قالت له Daddy. افضحهم يا اخو. ها ياك سيد امريكاني، فاهم؟ افضحهم. السلام I عليكم. need to call you daddy. I don't know why. إيه، دلالي. Call you daddy. I don't know why. اصبر اصبر. Yeah, daddy. I feel like I need to call you daddy. I don't know why. But you need to convert to Islam. What shall we do? اوه، قالت له لازم تولي مسلم. الله على اخلاقك. اوه ما شاء الله، قلبك عامر بالايمان، فاهم؟ قالت له لازم تجي انتيك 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 بابا. Christian. It's okay. You know, but I love Christianity. I love both. مقودة هذه، لو كي معانا ولا مقودة انت كاع الاخت على بالك، باعت déjà باعت كلش في زوج دقائق. دوك قالت له convert، كي قال لها انتيك لا لا، قالت له ايه ما نحب الاخرى ثاني. يا خا فهمي روحك بنت عباك، هذه حيبه تكون منه ومنك، فاهم؟ صحيح. It's okay. You know, but I love Christianity. I love both. If you trying to get married, if you trying to get fucked, I like when if you trying to get fucked, I like when I call you daddy because you made me feel comfortable. Comfortable. Comfortable is هذه هي. كي تتعلم anglais من المواقع تاع الاخر، راك فاهم؟ والله ها تعلمت anglais ملتم يا اخو. Call me my daughter. ليك يا اخو ليك، تعرف غير Daddy. واش قالت له؟ Me feel comfortable. Call me my daughter. Call يا اخو مقودات هادو، ما على بالي. قالت له عيط لي، قالت له عيط لي بنتي. The fuck is this؟ يا اخو قالت له عيط لي بنتي، راك فاهم؟ ايوه ايه، قاع عندهم daddy issues، راك فاهم؟ والله العظيم قاع عندهم daddy issues شريكي. اوه مشكل فرع، والله العظيم مشكل يا اخو، مشكل تاع حنانه، مشكل تاع كذا. شفت وش يديروا الاباء؟ نخلصوا حنايا يا اخو، لا اله الا الله. Feel comfortable. Call me my daughter. Call me my daughter. Yeah. Call you my I'm not call you my daughter. Fuck no. وش تبى داير؟ عشان كنت What the fuck? Look, I press the skip button. Press no thank you. That was your last straw. I'm just trying to give you the benefit of the doubt. You on some bullshit. You don't know what you want, bro. يا خو ما يخو زيد ما فهم فيها حتى حاجه، تسمى غير في الجزائر. مقوده frère، والله هذه تاع بنتي وكذا، غير في الجزائر مقودين يا اخو، اقسم بالله. That's the thing. Like, you don't know what you want. You don't even know if you Muslim for real. You just said you like Christianity, bro. Hello, doctor. How are you? الصيشات يا اخو، اقسم بالله غير صيشات frère، على بالي والله العظيم غير صيشات يا اخو، comfortable كذا وجه تبهدايل يا اخو. يا ودي بصح هذه مروكيه، تبان مروكيه يا اخو، مروكيه frère من الاخر. من الاخر تاع الاخر مروكيه، انا اقول لك تبان مروكيه من وجهها يا اخو. والله تبان بوش اليدين وكذا، انا نعرف، انا كي نشوف نعرف. نقول لك عينيك هي ميزانك، راك فاهم؟ السلام عليكم بين. I was in it like